بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نواصل تفسير الآيات من سورة التين. قال الله تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الجملة هذه هي جواب القسم كما سبق، وهي مؤكدة بمؤكدات ثلاث: القسم، ولام التوكيد، وقد. لقد، اللام هذه وقد، وهي اللام هذه تسمى لام التحقيق. وقول الله خلقنا الإنسان يعني أوجدناه، والإنسان هنا المقصود أبناء آدم عليه السلام. في أحسن تقويم يعني في أحسن خلقة وأجمل خلقة واستقامة، الأعضاء متناسبة، هذا في الظاهر. وفي الباطن قد فطر الله الإنسان فطرة مستقيمة، وهي فطرة الإسلام والتوحيد وطاعة الرب تبارك وتعالى. قال تعالى: ثم رددناه أسفل سافلين، يعني الكافر الذي خالف الفطرة السوية وطاع الشيطان واتبع هواه ولم يشكر الرب عز وجل الذي أحسن خلقه، يرده الله أسفل سافلين، يعني عياذا بالله أسفل السافلين النار، وذلك يوم القيامة. ثم قال تعالى: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، هؤلاء مستثنون من الرد إلى أسفل السافلين. آمنوا يعني بقلوبهم، وعملوا الصالحات يعني بأجسامهم، ولذلك العمل لا يقبله الله عز وجل إلا إذا كان خالصا لله عز وجل وموافقا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: فلهم أجر غير ممنون، هذا وعد صادق عظيم من الرب بأن لهم أجرا لا ينقطع، بل هو مستمر، لأن الحياة في الآخرة حياة لا موت فيها، بل هي حياة الخلود والاستقرار. قال تعالى: فما يكذبك بعد بالدين، هنا خطاب للكافر، يعني لماذا يا كافر لا تعترف بأن الله عز وجل سيوجد الناس بعد موتهم؟ لأن الكفار ينكرون البعث، والمقصود بالدين هنا فما يكذبك بعد بالدين يعني البعث يوم القيامة، يعني البعث. وقد كان الكفار ينكرون أن يبعثوا، يعني يرون أنهم إذا ماتوا انتهى الأمر. قال الله تعالى: أليس الله بأحكم الحاكمين، هنا تقرير، يعني الله عز وجل أعدل من حكم، فلا حكم أحسن من حكم الله عز وجل. وأليس الله بأحكم الحاكمين، بلى هو أحكم الحاكمين. هذا هو جواب الاستفهام. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. هذه آيات 5، وهي أول ما نزل من القرآن العظيم عندما كان نبينا صلى الله عليه وسلم يتعبد في غار حراء، عندما نزل إليه جبريل عليه السلام فضمه ضمة شديدة موجعة وقال له: اقرأ. فقال له صلى الله عليه وسلم: ما أنا بقارئ، لا أعرف القراءة.
فضمه ثانية ثم أطلقه فقال له اقرأ، فقال ما أنا بقارئ، ثم ضمه الثالثة ضمة شديدة جدا ثم تركه وقال اقرأ باسم ربك إلى آخر الآيات الخمس. حفظ نبينا صلى الله عليه وسلم هذه الآيات. وقصة نزول الوحي قد وردت في صحيحي البخاري ومسلم عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها. قول الله عز وجل اقرأ باسم ربك الذي خلق، اقرأ القرآن مبتدئا باسم ربك الذي خلق، أوجد كل شيء من العدم. وقول الله خلق الإنسان من علق هذا تخصيص بعد تعميم، يعني الإنسان من ضمن مخلوقات الله عز وجل، وقد خصه الله عز وجل لشرفه. خلق الإنسان من علق. العلق قطعة دم، هذا هو الطور الثاني من خلق الإنسان، لأنه يبتدئ نطفة 40 يوما ثم يتحول إلى علقة 40 يوما ثم يكون مضغة 40 يوما ثم بعد 120 يوما تنفخ فيه الروح. هذا ورد في حديث صحيح رواه البخاري ومسلم. اقرأ وربك الأكرم. أعاد الله عز وجل الأمر بالقراءة للأهمية، وأن القراءة وأن قراءة القرآن مقرونة بقدر الله عز وجل، والله عز وجل أكرم، وهذا مبالغة في الكرم، يعني أن الله واسع الفضل واسع الجود والإحسان على خلقه، فهو جل وعلا أكرم الأكرمين. الذي علم بالقلم يعني العلوم بالكتابة التي تكون بالقلم، والقلم هو الآلة التي يكتب بها، وتتنوع طريقة الكتابة في كل عصر، وتتنوع طريقة الكتابة في كل عصر. قال تعالى علم الإنسان ما لم يعلم، يعني أعطاه عز وجل أمورا لم يكن يعلمها من قبل، سواء كان ذلك ما يتعلق بشرع الله عز وجل أو ما يتعلق بأمور الدنيا أو أمور الآخرة. أسأل الله بمنه وفضله وكرمه أن يتقبل مني ومنكم، إن ربنا جواد كريم.